architecte de formation قريت architecture كملت اما جات الوقت مع الثوره قد دونك وقت اللي جات الثوره جاتني une occasion باش نكتب parce que j'ai toujours aimé écrire, j'ai toujours aimé parler. جات occasion باش نكتب في مجله ومن غادي دخلت للدومين نتاع الجورناليزم et je me suis formée au cours de ces 10 dernières années بشويه au métier هذوما معناتها qui ont trait aux médias et au journalisme ودخلت للراديو من 2013 في RTCI دونك اليوم انا نكتب ونعمل راديو. خدمة نظيفة سي ان بودكاست دونك كيما فهمتوا مي البودكاست جوست باش نحل قوسين نفسروا شويه. فما البودكاست كلاسيك اللي نعرفوه دونك من راديو معروفه معناتها كيما نسمعوهم كل يوم وتتحط في السيت نتاع الراديو هذيك سي لو بودكاست ريبلاي معناتها دخلت على ليميسيون بعد. فما لي بودكاست ناتيف والا انديبوندون دونك اللي يتخدموا يتحطوا سور دي بلاتفورم دو ديفوزيون دونك كاين سور انترنت تلقاهم ما تلقاهمش ايور. تلقاهم في ابل بودكاست, جوجل بودكاست, سبوتيفاي qui est une plateforme de diffusion. Donc c'est un format plutôt على روحه. اللي انا خممت فيه جات الفكره بشويه خاطرني بنت راديو effectivement وخاطر حاجه اخرى كيما قلت انت خاطرني نعمل برشا دي انترفيو وساعات جو سوي فرستري بالحاجات اللي نحكيهم في الانترفيو وكي نجي نكتب ما نقولهمش خاطر لازمني نحصر روحي في صفحتين ولا ثلاثه. دونك حبيت لي رونكونتر هذوكم الكل نحطهم في ان بودكاست اللي مانيش محصوره بالوقت. ça peut durer 40 minutes ولا 50 minutes. دونك خممت في الكونسيبت تاع خدمه نظيفه وقت الكونفينمون وجاي يو لو طون باش فريمون نسمع برشا دي بودكاست لبرا معناتها سيتي لا سول ريفيرونس خاطر ما عنديش برشا دي بودكاست ناتيف في تونس. ومن وقتها بديت بشويه جو تيست. دونك اول بودكاست عملته مع ملك العبيدي على خدمه الشيف كوزينير. دونك سي خدمه نظيفه سي ان بودكاست autour des métiers. Alors l'idée justement c'est de parler des métiers mais pas de la manière classique على خاطر اي خدمه كسوا نقراوها معناتها ان كورسوس يونيفرسيتير ما فما خدم ميم با يتعداو بكورسوس يونيفرسيتير. الفكره اني نفسر انك نجم تقرا حاجه il y a 36 000 manières باش تخدمها معناتها ملك قرات بول بوكوز اما عملت une autre carrière بين الميديا وما بين بريستاسيون دو سيرفيس والكونسلتينغ اتسيتيرا. عملت مثلا مع غازي زرباني هو مسرح يقرا مسرح ما كان نجم يقعد يمثل ويخرج هكا عمل هو الاسباس نتاعو. دونك جو دون دي ليكتور ديفيرونت دي زيدي دي كونساي باش العباد ينجموا يلقاو رواحهم في الحاجه اللي فريمون مغرومين بها. وفما دي ميتيي اللي ميم با متعدين بان كورسوس تاع قرايه كلاسيك معناتها اخر وحده جوانا الفوتو تعلمتها سور لو تيران وكانت جايه من موندو اخر. دونك الفكره سي فريمون جو شوازي دي ميتيي اللي نجم دي باركور سورتو معناتها نجم ننفع بهم مع عبد يحب يخدم في الدومين هذيك ولا الخدمه هذيك. انا بنت الصوت بنت راديو دونك مغرومه ياسر بالصوت. نحط في وذنيا ساعات ونسرح ونقعد نسمع البودكاست يعطيك ليميرسيون هما يسميوها معناتها. دونك كي تحط في وذنيك تدخل في الاعماق نتاع الحاجه اللي قاعد تسمع فيها. دونك تتخيل تركز اكثر خاطر ليماج ساعات ما تخلينيش نركزوا اكثر. تعطيك انفورماسيون فيو كو عندي الوقت معناتها انا مانيش مزروبه في دقيقتين لازم نقول كل شيء. جي 40 مينوت دونك نعطيك معلومه كل شيء بلي ديتاي الكل. دونك انا بالنسبه لي هذا لامونتاج اليوم تاع البودكاست في العالم مش كان في تونس. دونك اللي حاجته توجيه الجامعي يجيبك بربي درج يعمل لك في درج يقول لك هيا هاو باش تولي باش تقرا ميديسين باش تعمل هكا وهكا باش تقرا اركتيكتور. لا انا نعطيك اليوم برشا قراءات معناتها نحب نعمل اركتيكت نوع اليوم كيما عندي احمد زاوش في اليونسكو يخدم كيما جمعه جايه نجم نعمل ان اركتيكت عادي يكمل قرايته ومشى يعمل في دي باتيمون كيما نعطيك ان اركتيكت ولا كونسلتون ان انترناسيونال. دونك جو دون هكا نعطي برشا افق معناتها لكل خدمه تنجم تعمل بها. الفوتوغراف دو مود ينجم يكون غدوه نوتر تيب دو فوتوغراف نحكيو على خدمته وغرامو. انا شيخه برشا باللي فيدباك نتاع لي جون ان فيت معناتها فريمون ندخل حتى في لي ستاتستيك نلقى بين 18 و30 سنه اكثر وحود يسمعوا وكل عبد نعمل معاه بودكاست بيان سور فما السيبل نتاعو معناتها اللي مغروم بان دومين بالكوتشينغ مثلا الكوتشينغ باش يمشي يسمع البودكاست تاع الكوتشينغ. دونك جي دي روتور يجيو يبعثوا سؤال للعبد اللي عملت له انا ويرجع لي هو داير يقولوا له مثلا تعلمت برشا ولا ونحكي سون تابو وفات سورتو على لو كوتي فلوس اللي اليوم ولات حاجه ياسر مهمه لي جون في اختيارهم للخدمه اللي يحبوا يخدموها. دونك نعطيو دي كونساي معناتها وشنو باش تبدا لي زونورير نتاعك كان في حاجه فريلانس. دونك جي دي روتور بارابور ا سا يفرحوا باش يعرفوا كيفاش ينجموا يبداو منين يلقاو لي كليون الاولانيين كيفاش ينجموا ما دي كونساي معناتها ما يكسروش الاسواق بعضهم في السوق. هذا كل معناتها جي دي روتور نتاع عباد يسمعوا في لي بودكاست. سا مونكوراج خاطر نحكيو سون تابو في برشا حاجات ما يتجبدوش عاده
في des médias mainstream مثلا نجموا تلقاوني دونك sur tous les réseaux sociaux فما في فيسبوك وفي انستغرام هذوكم اللي نحط فيهم au fur et à mesure je les alimente de برشا حاجات اخرين دونك خدمه نظيفه que ce soit sur Facebook ولا sur Instagram mais essentiellement sur les plateformes de diffusion هذا نعاود نقولها دونك اللي هما سبوتيفاي يلزمكم تحلوا كونت والا كان ما عندكمش كونت في سبوتيفاي تمشيو جوجل بودكاست تكتب خدمه نظيفه بودكاست وكاهو تو سامبلومون جوجل بودكاست ابل بودكاست للمغرومين بالابل Deezer, SoundCloud, toutes les plateformes de diffusion de podcasts tout simplement.